السلام البنات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رمضان فين وصلتوا اختي في رمضان؟ كي غادي الاحوال ديالكم؟ غلبكم ولا غلبتوه ولا باقيين جايبين التعادل ولا من بعد غلبني؟ انا بعدا اختي سالا معايا، ماشي الجوع ماشي العطش، غير تمام تمام سالات معايا. غبت عليكم البارح، كنت عيانه شويه، الله ينجيكم، ما قديت ندير لكم لا فيديو لا حتى حاجه، واخا زعما درت شي شهيوات ولكن ما قدرتش نصور لكم. اليوم اختي جيتكم في واحد الوصفة اللي ساهله حتى هي، ما تتاخذش منك بزاف ديال الوقت، وتتصوبي منها كمية كثيرة وتتحطيها في الثلاجة ديالك، كل ما تجبدي شوية وتوجدي. غادي نصاوب بريوات وصبيعات، هما نفس الحشوه، غير وحده غتكون مختلفة على الاخرى بحاجة وحده. وحده غندير فيها الطون وحده غندير فيها la dinde. كاين اللي ما تيبغيش الطون عندي في الدار، فغادي ندير جوج حشوات، وحده بالطون وحده ب la dinde، ولكن الحشوه الاصلية غتكون بنفس الطريقة. فهنا اختي بالنسبة للحشوه عندي البصله، عندي بصله كبيرة مشلضه، عندي la dinde، زيتون مقطع، طون، الشعرية الصينية وكنور ديال الدجاج. فاول حاجة غادي ندير هي البصله، غادي نردها تشحر مزيان. فاش غادي طيح مزيان غنقسمها على جوج، النص غادي نضيف عليه la dinde ونخليهم يطيبوا، والنص غنحيدها ونضيف عليها الطون وخلاص المكونات الاخرى. بالنسبة للعطريه، الملحة، عندي الملحة، البزار، معلقه البزار، انا تنكثر العطريه، درت معلقه ونص. كاين جدي غندير غير راس، غير نصيص ماشي راس، حيت ما تنديرش انا راس، نص معلقه. وشوية الخرقوم، صافي اختي. وغادي نخلي البصله ديالي. ها انت اختي هنا عندي الحشوه ديال الحوت ديال الطون، ها هي ضفت لها الشعرية الصينية. وهنا عندي بطاطا مسلوقة درت لها شوية ديال الملحة والبزار، وغادي نضيفها على la dinde ديالي. صافي اختي، هما الحشوات ديالنا من بعد ما وجدوا. هذه ديال الطون كما قلت لكم، وهذه ديال البطاطا ب la dinde، ها نتوما من بعد ما خلطتها مزيان. وهذه ديال الطون، الشعرية الصينية والزيتون. دابا اختي غادي ندوزو نوجدوا البايوات ديالنا نعمروهم. هنا اختي عندي الورقة قسمتها على جوج، هذه غادي نقطعها بواحد الطريقة وهذه غنقطعها بطريقة واحدة اخرى. هذه ديال البايوات غنقطعها خلاص طويلة، وهذه ديال الصبيعات انا غنوريكم كيفاش غادي نقطعها. غنقسمها في النص، وغادي نعاود نقسمها في النص بهاد الطريقة، غتجي مربعه. هادي دابا ديال الصبيعات. غنزيد نقطع حتى هادي، صافي ساهله. وغندوز نشكل الحشوه ديالي فيها. اما بالنسبة لهادي فراكم عارفين ديال البايوات هكا، وتتعاودوا تتقسموها في النص هكا، وتعاودوا تقسموها في النص هكا. كات. صافي اختي هكا غادي تعاودي تقطعيها وتعاودي تقسميها في النص. انا المهم الطريقة تنوريها غير للمبتدئات، لحقاش ما شاء الله العيالات ما كاينش اللي ما تعرفش تشكل البريوات ولا هاد الصبيعات، ولكن كاينين اللي اول مرة غادي يصاوبوهم. تنحاول نوريهم الطريقة ب les détails. صافي اختي هكا غنخليها على جنب ونبدا نصاوب. هنايا عندي الخليط ديال الطحين والماء باش غادي نسد العجينة ديالي. صافي اختي هانتي انا حطيت الحشوه ديالي. غتجيبي هاد القنيت هذا وغتحطيه، حاولي ما تزيريش بزاف باش ما يطاطقولكش فاش تكوني تطيبيهم. وغتجيبي هذا وديريه هكا، وتجيبي عاود هذا من هنا وديريه هكا. صافي، وتجيبي الطحين اللي صاوبتي مع الماء وديريه بهذه الطريقة وتصاوبي تلوي. وها هما الصبيعات ديالك واجدين وما غاديش يطاطقوا. علاش؟ حيت ما زيرتيهمش. نزيدو وحده اخرى باش تعرفي مزيان كيفاش. غناخذ الحشوه ديالي نديرها هنا. هكا في الوسط، وغتجيبي هذا الاخر غديريه هكا، وغتجيبي هذا من هنا ترميه فوق منها، وغتجيبي هذا عاوتاني وديريه فوق منها هكا بهاد الطريقة. غتجيبي الطحين وغدهني هاد البارتيه اللي غادي تطوى فيها كاملة باش هكا تضمني بانه ما غاديش يتحلوا لك. صافي، وتقبطي وتلوي وما تزيريش، غير تلوي وصافي. ها انت اختي. صافي اختي، هنا دابا غندوزو للبريوات. الطريقة ديالهم معروفة وباينه. البريوات درتهم بطاطا. غادي نجيب ديما هاد التالي اللي تيبقى تندهنو مزيان باش هكا نضمن انه البريوات ديالي ما يتحلوش. صافي اختي، غنزيد معاك وحده اخرى باش صافي اختي. غنحط الحشوه ديالي، وتحاولي فاش تقلبي الورقة تقادي الحشوه من الجنب باش ما تجيش من بلاصة خاوية ومن بلاصة عامرة. صافي اختي، ونكمل بهاد الطريقة هذه هكا. هانتي صافي، وغادي نكمل الورقة ديالي. صافي اختي، هما البريوات ديالي والصبيعات هادو خلاص ديال الحوت، وهادو ديال بطاطا كي تتشوفوا. دابا غندوز نحمرهم. انت اختي شوفي لي كي جاو البريوات والسيكا. شوفي اختي. دابا اختي وصلنا لاخر مرحلة في الفيديو اللي هي ماسك جديد او تحدي 30 يوم اللي درت انا وياكم. ولكن اختي راه غير المعكازات عندي انا بعدا في هاد la chaîne هادي، غير المعكازات. راه ما تقولوليش ها اللي تتقول لك راها مريضه، ها اللي تتقول لك راها عيانه، ها اللي تتقول لك ما سالاتش مع الصلاة، ها اللي تتقول لك ما سالاتش مع الشغل. اختي مالكم مالكم، غير قولوا لي مالكم. ما عندكش قسمه الا راسك، ما عندكش قسم لراسك، ما عندكش نص ساعة لراسك. عيقتو عيقتو اختي، زدتو فيه اللحقه حتى نسالي اللحقه. فوقاش غتسالي؟ تيجي العيد. فوقاش غيقول لي فوقاش غتسالي حتى يجي العيد؟ اختي هذا لا قربت نجي ونوضكم. هكا من هنايا، نشدكم ونوضكم ونديكم وندير لكم الماسك. نوضي اختي، نوضي نوضي، تلهي فراسك شويه، نوضي. صافي طيبنا الماكله، اللي صلى غيصلي، واللي طيب غيطيب، واللي وجد سحور غيوجد. انا بعدا مازال ما وجدت سحور، انا سحوري متوجدو حتى ل1 د الليل، 2 د الليل عادي، باش غير نطفي عليه نحطو. مالك اختي؟ نوضي قابلي راسك شويه، وغير نص ساعه، غير نص ساعه، غير قسم غدهني فيه الماسك وقسم غتحيدي فيه الماسك. اما ديك النص ساعة غتمشي تكايها، غتمشي تشدي سداري وتكاي تجبدي وتخلي الماسك ينفعك في وجهك وتخلي الماسك ينشف لك في وجهك. ما فهمتكمش اختي. نوضي تقعدي، نوضي نوضي نوضي، قرب وقت الكاطو عاوتاني، وقت الروينه. ديك الساعة كاع ما تقولي لي لا عييتي ولا عكزتي ولا ما ساليتيش ولا حتى حاجه. ديك الساعة تنوضي تحداكي، توجدي في الشكالات الكاطو وتوجدي في الشكالات. نوضي اختي، ما كاينش من غير راسك، نوضي. المهم ما علينا، انا بعدا هذا الماسك هو اللي غادي نعتمد من دابا حتى رمضان، حتى الاخر رمضان. غنوريكم ماسكات جداد، ولكن هذا غنبقى نديرو كل نهار اختي. عندي العرعار مطحون، سمعي، العرعار مطحون، هانتي شوفي ها هو مطحون ومغربل. غنهز منه معلقه غير اللي يكفيني الوجه، ها معلقه اختي معلقه. غنجيب دانون مسوس، ها هو غندير حتى هو معلقه، غندير معلقه وغنشوف واش غتكفيني، ما كفاتنيش غنزيد. ها انت اختي، ونخلط نخلط مزيان حتى يتجانس لي الخليط. ما غتكفيناش معلقه donc غادي نزيد. حنا ما قلناكش اختي شي دانون كونها، ما قلناكش شي حاجة كونها. ارخص ماسك، ارخص جوج مكونات ما عندهم حتى حاجة ثالثة، خلاتها مولاتها لا ثالثة لهما. جوج مكونات، ها جوج غتقبطيهم تخلطيهم تجلطيهم مزيان وتخليهم. هانتي دانون كلشي تيعرف الفوائد ديالو للوجه، والعرعار كلشي تيعرف الفوائد ديالو للوجه. عندك كلف، عندك تصبغات، عندك les taches د الحبوب، عندك شي حاجة مخليها لك السنين ومخليها لك الفقصه والطعنه، عندك شي زوقيه في وجهك، عندك شي حاجة ما تتحمليهاش في وجهك، هذا غيهنيك منها، هذا غيهنيك منها. وحمي ليا الوالدين وقولي الله يرحم لك الوالدين، قولي الله يرحم لك الوالدين اختي. جربيه وردي عليا الخبار، جربيه واعتمديه كل نهار. انا عطيتكم بزاف الماسكات، علاش؟ كان ممكن نعطيكم غير ماسك ونقول لكم ديروه في الشهر كامل وغادي تخرجوا بالنتيجة، ولكن كاين كل وحده شنو تينفعها في البشرة ديالها، كل وحده وشنو تتنفعها في البشرة ديالها. انا يقدر ينفعني العرعر، انت يقدر ينفعك السيد، الاخرى ما عرف شنو نيدو ولا ما نعرف شنو، كل وحده وشنو تينفعها لوجهها. ولكن هذا غينفعنا كاملين، هذا غيحيدنا التصبغات ديال السنين كاملة. داوميها اختي ورد عليا الخبر، ويجي العيد وقولي لي الله يرحم لك الوالدين اختي سنة على داك الماسك اللي عطيتيني. يلا اختي هضرت بزاف، هضرت بزاف، يلا قاوت نخرج لكم من التليفون. صافي اختي ها هو خلطنا. هذا ديري منه يومين، هذا ديري منه يومين، ديري منه اليوم وتغطيه وتخليه لغدا. طلص اختي. هذا الماسك هذا العرعار والسدر، راه رحمه الله، شي العرعار والسدر رحمه الله، غزالين البشرة. اللي عندها التهيجات في البشرة، اللي عندها داك الحميره تتولي لها البشرة ديالها حمراء، اي حاجة. باش تفهموا واحد الحاجة، انا في خباركم ما تنحملش هاد les produits هادو. تعطيني produit نشري ب 500 درهم ونديرو لوجهي وما نديرش هادشي، ولكن اختي راه جربت les produits كاملين، راه ما كاينش شي حاجة تتنقي لك بشرتك. يكذب عليك الكذابه، غير الاشهارات، غير الاشهارات. اللهم اختي ندير الوصفات الطبيعية رخيصه، 2 دراهم، 3 دراهم، 5 دراهم، 10 دراهم كاع، هانتي ساليتي، وفي نفس الوقت تينفعوا. انا les produits تنشري غير الغلا، ولكن اختي تينفعوك واحد اليومين 3 ايام، تيبينوا لك زعما راهم مزيانين وصافي وصافي. اللهم اختي علاش نضيع راسي انا نشري produit ب 500 درهم ونشري produit ب 300 درهم ونشري؟ مال اختي، صافي غير هادشي نداومو وغير عطيني نتيجه. وفخباركم من هاد الريحة هادي ديال هادشي ما تنقدرش عليها. هنا اختي من بعد ما نشوف وجهي، شوفوا غادي ندوز نغسلو ونتلاقاو نشوفوا النتيجة. ها انت اختي شوفي انت وحكمي، انا ما نهضرش، انا ما غاديش نهضر، شوفي انت وحكمي. شوفي اختي، شوفي انت وحكمي ورد عليا الخبر. شوفي فين نسد الشارج بعدا، وباقا تندور الماكينة تقريبا 12 الليل هادي، باقا الماكينة عندي خدامه. شوفي اختي انتي كتبي لي رايك في les commentaires، انا ما نقول حتى كلمة. ها النتيجة قدامكم، كتبي لي انتي رايك في les commentaires كي جاك الماسك، كي جاك الماسك انتي قولي لي كي جاك، انا ما نقول حتى حاجة. صافي اختي هكا يكون الفيديو ديال اليوم تسالى. نتلاقاو غدا ان شاء الله مع وصفات جداد ومع ماسك جديد. ما تبخليش عليا ب les commentaires وب les likes ديالك، تتشوفي زعما الجهد اللي تندير. ما تبخليش عليا اختي غير بداك ال like ديالك، وخلي الفيديو يكمل تفرجي فيه كامل باش هكا توصلي للماسك وتشوفي النتيجة ديالو. يلا حبيبتي ساعتكم مبروكه، نتلاقاو غدا ان شاء الله، و شكرا لكم.